في قلب الصحراء العربية بزغ فجر جديد، عصر من التحولات العميقة، حيث بدأت مبادئ الإسلام ترسخ جذورها. من بين المؤمنين الأوائل الذين أشرق هذا النور في قلوبهم كان هناك رجل اسمه زاهر بن حرام. قد تبدو حياته بسيطة للوهلة الأولى، لكنها تحمل في طياتها دروسا عظيمة في التواضع والكرم والإيمان الراسخ. قصة الزاهر هي بمثابة منارة تضيء لنا الطريق، تذكرنا بأن العظمة الحقيقية لا تكمن في الأموال أو المكانة الاجتماعية، بل في نقاء القلب وصفاء النوايا وحسن التعامل مع الآخرين. لم يكن زاهر بن حرام تاجرا غنيا ولا قائدا عسكريا، بل كان رجلا بسيطا من الأنصار، أهل المدينة الذين فتحوا قلوبهم وبيوتهم للنبي محمد صلى الله عليه وسلم وأتباعه. عرف زاهر بلطفه وصدقه وحبه العميق للنبي. عاش حياة هادئة مفعمة بالإخلاص، وكان دائم الحرص على مساعدة المحتاجين ونشر رسالة الإسلام قولا وفعلا. فرغم بساطة حياته إلا أنه كان يمتلك ثروة روحية لا تقدر بثمن. لقد أدرك أن الغنى الحقيقي يكمن في التقوى والرحمة وخدمة الآخرين. فكانت حياته خير دليل على المبدأ الإسلامي القائل بأن كل إنسان بغض النظر عن مكانته لديه القدرة على تحقيق العظمة في نظر الله. كان قلب زاهر عامرا بحب النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فقد رأى فيه تجسيدا للرحمة والحكمة والهداية الإلهية. ولم يكن هذا الحب من طرف واحد، فقد كان النبي يكن لزاهر احتراما كبيرا. لم تكن علاقتهما علاقة قائد بأحد أتباعه فحسب، بل كانت علاقة روحية عميقة مبنية على الإيمان المشترك والتقدير المتبادل. كان النبي يثني على قلب زاهر النقي وإخلاصه، وكان يحرص على مجالسته، ويجد في بساطته وحكمته راحة وطمأنينة. تميزت هذه اللقاءات بالدفء والمودة، مما يدل على عمق الرابطة التي جمعت بينهما. كانت حياة زاهر شهادة على جمال البساطة، فلم يسعى وراء جمع المال أو الجاه، بل وجد الرضا في عبادته وعائلته ومجتمعه. لقد أدرك أن السعادة الحقيقية لا تنبع مما نملك، بل من الحب الذي نقدمه ونحصل عليه. تميز زاهر بكرمه الفريد، فكان دائم الاستعداد لمشاركة القليل الذي يملكه مع المحتاجين، حتى لو كان ذلك على حساب راحته. لم يعرف كرمه حدودا، فكان يجد سعادة غامرة في التخفيف عن معاناة الآخرين. تعلمنا حياة زاهر أن التواضع لا يعني التقليل من شأن أنفسنا، بل يعني التفكير في الآخرين ومساعدتهم. يعني أن ندرك أننا جميعا سواسية أمام الله، وأن السعادة الحقيقية تكمن في خدمة الآخرين وإحداث تغيير إيجابي في العالم من حولنا. تحكى العديد من القصص عن كرم زاهر وتفانيه في مساعدة الآخرين. من بين هذه القصص المؤثرة قصة تروي كيف كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم يوزع التمر على أصحابه، فاقترب منه زاهر وعيناه تفيضان شوقا، وطلب منه بعض التمر لعائلته. ابتسم النبي عالما بكرم زاهر وسأله: هل يوجد أحد آخر تود مشاركته هذا التمر؟ أشرق وجه زاهر وقال: نعم يا رسول الله، أود أن أشارك جاري المسن الذي لا يستطيع الحضور بنفسه. يجسد هذا الموقف البسيط جوهر شخصية زاهر، فلم يكتفي بالتفكير في عائلته فقط، بل شعر بمسؤولية تجاه مجتمعه وسعى جاهدا لمساعدة كل من حوله. في عالم يغلب عليه حب الذات والتعلق بالماديات، تأتي قصة زاهر بن حرام لتذكرنا بقوة التواضع والكرم والإيمان الراسخ. إنها قصة تتجاوز حدود الزمان والمكان، وتقدم لنا دروسا قيمة لا تزال صالحة لكل زمان ومكان. بالاقتداء بزاهر يمكننا أن نعيش حياة أكثر معنى ورضا. يمكننا أن نعطي الأولوية للطيبة على حساب الممتلكات المادية، وأن نجد السعادة في خدمة الآخرين، وأن نتعامل مع الجميع بمشاعر حانية وقلب متفهم. فلنتذكر جميعا
أن العظمة الحقيقية لا تقاس بما نجمعه من حطام الدنيا، بل بما نتركه خلفنا من أثر طيب ومحبة صادقة.